الشبح من اللي هي على الحبات بتاعتها صغيره بقى صغيره. بص يا فهد تعال ايه بس طويله بقى فاهماني. انت عايزه ليها 99؟ اه منها حاليا دلوقتي هنا. لا بس هتيجي قريب في ليه 33. كام الواحده؟ الواحده ب25. طب العقد من ده كل واحد؟ العقد اني فيهم الازرق الازرق؟ ثواني ده اتنين ولا واحد؟ ده واحد اتنين. اللي ده بكام وده بكام؟ ده ب60 وده ب100. شوفي حضرتك عايزه ايه برضه تحت امرك. انا ببص بس انا مع اول مره اشوف ال ثواني. معلش. ايوه يا باشا السلام عليكم.